مي اونتخو نو حنا المغاربه نقولوها بالعربيه الرانديفو ديالنا ما كاينش خو. نصراني هنايا تيقول لك دوما ا 6 بيل 6 موان 1 مينوت تتلقاه واقف عسكر. حنا تيقول لك حتى ان شاء الله ما بين 7 ل 12 نتلاقاو صافو صاغونش. كاين كاع اللي زوين تيقول لك تلاقاو في الصباح. او الصباح راه من 6 حتى ل 12 كي غندير انا؟ يقول لك المهم 7 8 9 10 كاع ماكسيموم فاسينو. داكشي علاش ما كنتفقسو ما كنتاحرو ما والو. كني هاني هاني بونطا بخير مسكين مانيفيك. عندنا عاوتاني لا بارتيكولاريتي ماروكان هو الحلوف. اوني لي مايور اوني امباطابل بالحلوف لا جو فوز اسيغ. عرفتي دابا مثلا فرنساوي تيحلف جو الجور زعما راه قفره جو الجور سيغ لا تيت دو ما مير زعما قفره بزاف. انا امريكان تيقول لك اي سوير باي جاد زعما راه صافي. المغربي الله يعطيني كسيده اخويا بغيت ليا مصيبه انا بغيت نبات من صباح بغيت التران يخرج التران غيخرج من اللي غاي وغيخرج في الدار صافا با او كوا. الا سينو الحمد لله عرفت اش كنديرو حنا الحلوف. دابا كتقول لي غير شحال الساعه وحق ربي ما عندي والله ما نكسابه. شكون اللي قال لك حلف؟ بوكوا واش بززنا عليك ما سي فغي. دابا تقول لي علاش جالسه قدامك والله ما انا هما اللي جلسوني بالله سي فغي با فغي فهمتي وي لان الحلوف تيبرد القلب والدعاش كنديرو للدعاء. جلس الله يعطيك مصيبه انت وباك باش دار داكشي علاش الفوق سيدي ربي كاع ما بقى كيدي علينا كاع. اما سينو كون كان كيدي علينا كون مشينا فيها كاملين تيبداو يحلفوا الله لا يا سي وا سيدي ماروكا يا بوبو بروبليم مغاربه مع بعضياتهم ما كيقولوهاش من القلب صافي يا سي. اش كيقول شي تنقولو غير منا من القلب سي كيك شوز دو بروفون اون سيم اون سيم اونتر نو ميم اون اونتون با مال دو شوز حق المغاربه ما اوني لو بوبل كي سيم اونتر نو والله العظيم جابو لو دي ها C'est vrai ou pas vrai? Eh ben regarde, salut mon cousin, je t'adore. Non mais c'est vrai, on a un peuple particulier, mais qu'est-ce que tu cherches? Le cas des dilhouf, on a rien. Non mais c'est vrai, on est content. Ou le cas des chouraïs, on a été au tkwas, ya khouya. On a tkwas, Allah là. Le tkwasisme, c'est chez nous, hein. Et on est fiers. T'as un mec qui t'a fait le zadir, je suis un chef. D'abord, il y a un gars qui l'a dit, il وضرب يدو سعيد ناصر يا راهو واحد قوس ليه راهو اي عرفتو عليه الله يحفظ 55 كتلقى جالس وكيحسب 15 اورو 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ابا 15 اورو ما تخلصش حتى الاولمبيا نقول لك من ينهض والنص داخل فابور تجاري وفابور كترتي فينا فضيحه والله العظيم. Mais on est fiers de vous avoir là, patron. Mais c'est vrai qu'on est fiers d'être marocain. On n'a rien, on est fiers. Moi, personnellement, je suis fier d'être marocain. Khamar Tamam, fier. Barakat, Sgharit Filbab, on a oublié Nahaïa Filbab. Ouad Nsrani a dit que tu es encore un marocain. Il y en a beaucoup, madame Ablati. Heureusement, on dit que pour ça, je ne sais pas si tu es un à l'Olympia. Tu veux dire 100 Marocains à l'Olympia. Mais c'est pas n'importe quel Marocain, c'est pas les Marocains comme moi, madame, hein, c'est le Marocain de Dar Sultan qui est à l'Olympia là. Ben, c'est pas évident là. Vous savez le jour où j'ai demandé l'Olympia, on vient et me dit, ouais, tu vas jouer à l'Olympia. Ah oh, ouais, monsieur, la bouffe l'Olympia, mal avec l'Olympia, je prête congé. On a ma haïkchane, cambo, on a sablé l'Olympia ça, là, je suis drôle. On m'a goulé à man Bartma. Ah bon? تنشوف انا ما وبان لي جاك بغيل تما واش بيتو اول در السلطان تاهو مصور يقول صافي صافي بليزير لا اشوفو كاش با ولا الدرس زعما سي كيك شوز اكسترودينار بقينا قلنا لهم بغينا قال لي عيط لي كيلو الو بغيت الاولمبيا وقال لي تلعب قطع عليهم شويه وانا عيط لهم هما كالسين هنا دوك صحاب التجاري وفون
ما واحد صاحبي مجيب واحد الحبيب تا هو واحد صلع رشتو صلع لا سي اونتر نو سي اور شو سا سي اونتر بارونتيز باش نعاود لكم انا كلشي انا ما كنخبي والو شكرا شخيا مون بوبليك ال برون التليفون ils ont appelé قالوا لي سعيد ولد الدرب اينا كومبري ولد الدرب قالوا ديريكتور عقلوا ولد الدرب ما حيدوا الجوناليتي وداروني انا Non mais c'est vrai que c'est pas facile d'être marocain parce que le Maroc c'est chna mgharba عندنا حويجات من غير تقواس بون جا جو ريكول واخا القواس كيقوس هزاك الماء تبخرت في الشباك قبل ما ندخل وحاجه واحده اخرى العصير يا خويا حنا لي عصاره يا خويا كتلقى جالس على قهوه من الصباح حتى العشيه والو وتيقول لك الحمد لله عرفتي داك المينيستر دو فينانس ديالنا ما بقى فاهم والو عيا ما يزيدش لي زامبو على ما ينقص من لي سالير والو ما صور منا والو كيدوز تلقى عباد الله شاد كويره ثلاثه التليفونات وقهوه تقول ليه بخير الحمد لله الحمد لله